الحديث كلام الله عز وجل، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. عباد الله، لا يزال حديثنا متصل بعد هذا الانقطاع عن إصلاح القلوب. أسأل الله عز وجل أن يصلح قلبي وقلبك وقلوب المسلمين أجمعين. ووسيلة اليوم لإصلاح القلوب، وأسأل الله عز وجل أن ينفعنا بما سمعنا، ألا وهي محاسبة النفس. لا بد من إصلاح هذا القلب، لأنه محط نظر الله عز وجل أخ الإسلام. والقلوب بين إصبعين من أصابع الرحمن يقلبهما كيف يشاء. ولذلك ثبت عن الحبيب المصطفى قوله: اللهم صرف قلوبنا على طاعتك. القلب أخ الإسلام عبادة القلوب، النور الذي في القلب الذي يبصر الإنسان به الصالح من الطالح، الحلال من الحرام. وكثرة الذنوب والمعاصي تجعل القلب قاسيا، وإن أبعد ما يكون من الله تعالى هو القلب القاسي. قال تعالى: ثم قست قلوبكم من بعد ذلك فهي كالحجارة أو أشد قسوة. القلوب. قال تعالى: ولقد ذرأنا لجهنم كثيرا من الجن والإنس لهم قلوب لا يفقهون بها، ولهم أعين لا يبصرون بها، ولهم آذان لا يسمعون بها، أولئك كالأنعام بل هم أضل، أولئك هم الغافلون. القلب الغافل، القلب القاسي. أسأل الله عز وجل أن ينير قلوبنا بتقواه، وأن ينير قلوبنا بالإيمان، وأن يعمرها بالإيمان والتقوى والعمل الصالح أخ الإسلام. قسوة القلب، حتى إن الله تبارك وتعالى وصف هذا القلب في القرآن بقوله تعالى: فإنها لا تعمى الأبصار ولكن تعمى القلوب التي في الصدور. القلوب التي في الصدور يوم لا ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بماذا؟ بمال. قال تعالى: ما أغنى عني مالية بسلطان. قال تعالى: هلك عني سلطانية بجسم. قال صلى الله عليه وسلم: إن الله تعالى لا ينظر إلى صوركم ولا إلى أجسادكم ولكن ينظر إلى قلوبكم. شباب أخ الإسلام، إصلاح القلب، لأن العمل مربوط بنيات القلوب. وقسوة القلب بالمعاصي حتى يطبع عليها والعياذ بالله، حتى يختم عليها والعياذ بالله. قال تعالى: ختم الله على قلوبهم
أليم. اسمع أخ الإسلام إلى هذا الحديث الذي رواه مسلم في صحيحه عن حنظلة رضي الله عنه وأرضاه قال: خرجت فلقيني أبو بكر رضي الله عنه وعن الصحابة أجمعين، فلما رآه حنظلة قال له أبا بكر: كيفك يا حنظلة؟ بيسأل. فقال حنظلة: نافق حنظلة. فقال أبو بكر: سبحان الله، ما تقول؟ كلمة كبيرة، نفاق. الآن لفظ سهل جدا عند الناس، شاف واحد يقول لك هذا منافق، هذا كافر، هذا منافق، هذا فاسق، هذا يعني اصطلاحات كان العلماء من أهل السلف يقفون عندها طويلة ويتحرصون أن يطلقونها إلا بالأدلة الشرعية. قال: نافق حنظلة. قال: سبحان الله، ما تقول؟ قال حنظلة: نكون عند رسول الله صلى الله عليه وسلم فيذكرنا الجنة والنار حتى كأننا نراها رأي العين. رسول يحدثنا عن الجنة كأننا شايفين الجنة. طب أنت أخ الإسلام مررت على آيات الجنة ونعيم الجنة وما في الجنة في آيات القرآن الكريم وفي أحاديث رسول الله التي قرأتها وسمعتها، هل شعرت بنعيم الجنة؟ هل تلذذت وأنت تقرأ؟ هل جال خاطرك في هذه الآيات التي تتحدث عن الجنة وأنهار الجنة وخمر الجنة ونساء الجنة الحور العين والشجر و هل عشت مع هذه الآيات؟ إذا عشت بها تكون لك عونا على الطاعة. مررت بآيات النار والزقوم وما أعد الله فيها من العذاب، هل خفت من هذا العذاب؟ هل اقشعر بدنك؟ هل أصابك الخوف؟ أم أنها آيات تقرأ؟ نكون عند رسول الله صلى الله عليه وسلم يذكرنا بالجنة والنار حتى كأننا نراها رأي العين، فإذا خرجنا من عند رسول الله صلى الله عليه وسلم عافسنا الأزواج والأولاد والضيعات، نسينا كثيرا. فلما سمع ذلك أبا بكر قال: إنا لنجد ما تقول، والله مثل حالك. فانطلقت أنا وأبا بكر إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم، فدخلنا عليه، فلما جلس بين يدي رسول الله صلى الله عليه وسلم قال حنظلة: نافق حنظلة يا رسول الله. الرسول صلى الله عليه وسلم حنظلة من كتاب الوحي لرسول الله. النفاق هذا أمر غريب وأمر شديد كبير. نافق حنظلة يا رسول الله. فقال صلى الله عليه وسلم: وما ذاك؟ كيف؟ قال: نكون عندك يا رسول الله تذكرنا بالجنة والنار حتى كأننا نراها رأي العين، فإذا خرجنا من عندك عافسنا الأزواج والأولاد والضيعات، نسينا كثيرا يا رسول الله. فنظر صلى الله عليه وسلم نظرة الرحمة إليه وإلى أبا بكر وقال: والله والذي نفسي بيده لو تدومون على ما أنتم عليه
لصافحتكم الملائكة على فرشكم وفي الطرق، ولكنها يا حنظلة ساعة وساعة، ساعة وساعة، ساعة وساعة. وليس المقصد من كلمة ساعة وساعة كما يفسرها أهل الأهواء والمعاصي، يزينون المعاصي لأنفسهم بهذا القول: ساعة ربك وساعة لقلبك، ساعة طاعة وساعة معصية. حاشا لله، حاشا لله أن يكون هذا هو مقصود رسول الله صلى الله عليه وسلم، ولكنها ساعة لطاعة الله عز وجل، وساعة للدنيا تستعين بما تعمل فيها على طاعة الله عز وجل، تستعين بتقربك إلى الله عز وجل في هذه الساعة بمداعبة الأولاد والزوجات والعمل في الدنيا في الضيعات والتجارة وغيرها، تستعين بذلك على طاعة الله عز وجل. فالقلوب يوم القيامة قلبين، إما مؤمن وإما كافر. قال تعالى: فأما من طغى وآثر الحياة الدنيا فإن الجحيم هي المأوى، وأما من خاف مقام ربه ونهى النفس عن الهوى فإن الجنة هي المأوى. يا جنة يا نار، يا مؤمن يا كافر. كل ذلك يرجع إلى الإخلاص في القلوب وإصلاحها. ولذلك يقول الأحنف بن قيس رحمه الله تعالى، وكان من علماء وأئمة السلف الصالح، كان يدخل على غرفته ويضع إصبعه على السراج، سراج النار، ويضع يده عليه ويقول: ويحك، حس يا أحنف، ما حملك على ما صنعت اليوم. نار، يلسع نفسه عشان يتذكر النار الكبرى يوم القيامة. وكان لطلحة بن عبيد الله، وهو أحد العشر المبشرين بالجنة، كان له ولدا كبر حتى بلغ 60 عاما. ففي وقت حسب هذه 60 كم بها يوم، فوجدها تعدت 21,000 يوم. فقال: الله أكبر، 21,000 يوم! لو عشت هذه السنين وأتيت الله بذنب كل يوم، ألقى الله ب21,000 ذنب، يذكر ذلك ثم يخر مغشيا عليه بغير. هذا لو كل يوم فيه ذنب، كيف لو 10؟ قديش يكون العدد؟ كيف لو 100؟ ولكن من رحمة الله عز وجل أن جعل الصلوات الخمس والجمعة إلى الجمعة ورمضان إلى رمضان والعمرة إلى العمرة مكفرات لما بينهن إذا اجتنبت الكبائر. عمر رضي الله عنه وأرضاه الفاروق كان معه أنس بن مالك رضي الله عن الجميع، يقول: دخلنا حائط، يعني بستان، وحال بيني وبين عمر، وكان أميرا للمؤمنين، جدار، فسمعته وهو يحاسب نفسه ويزجرها، فيقول عمر وهو لا يدري أن أنس يسمع كلامه، فيقول عمر لنفسه: عمر بن الخطاب أمير المؤمنين، بخ بخ. ثم يقول لنفسه:
والله لتتقين الله يا عمر أو ليعذبنك الله. وهو الذي يقول حاسبوا أنفسكم قبل أن تحاسبوا، اليوم عمل بلا حساب وغدا حساب بلا عمل. زنوا أعمالكم قبل أن توزن عليكم، فمن يعمل مثقال ذرة خيرا يره ومن يعمل مثقال ذرة شرا يره. الحساب بالذر يوم القيامة، يومئذ تحدث أخبارها بأن ربك أوحى لها، يومئذ يصدر الناس أشتاتا ليروا أعمالهم، فمن يعمل مثقال ذرة خيرا يره ومن يعمل مثقال ذرة شرا يره. فحاسب نفسك أخي الإسلام، حاسب نفسك ماذا فعلت اليوم؟ وقبل أن تنام وأنت على فراش النوم تذكر واستغفر وتب إلى الله. قد لا نستيقظ من هذه النوم، قد لا يأتي علينا صباح هذا اليوم، فتب إلى الله. حاسبوا أنفسكم قبل أن تحاسبوا. هل صليت اليوم الفجر في جماعة؟ حاسب نفسك. هل قمت ليلا؟ هل قمت من الليل شيئا؟ هل جلست في المسجد للضحى؟ هل صليت الفروض الخمس في جماعة؟ هل أمرت بمعروف ونهيت عن المنكر؟ هل حفظت لسانك عن الكذب والغيبة والنميمة في هذا اليوم؟ حاسب، حاسب وتب. كل ابن آدم خطاء، حاسب وتب إلى الله عز وجل. أقول ما قلت أستغفر الله فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. عباد الله، هذه الدنيا أمامنا، أيامنا فيها معدودة، ثواني، ساعات، أيام، شهور، سنين، الله أعلم بآجالنا. فنتقي الله عز وجل، نتقي الله في هذه الأيام. من الله علينا بهذه الأيام، غيرنا في المقابر، فأحسن إلى نفسك بطاعة الله عز وجل. ثم أقول أيها الأخ الكريم وأيها الإخوة الكرام، أعتذر عن الانقطاع لمدة 4 خطب متتالية. كنت في مصر وحدث خطأ في الخطبة الماضية، فهم خطأ بيني وبين الألفاظ، فأعتذر عما حدث، وأسأل الله سبحانه وتعالى أن يرفع عنا وعن المسلمين أجمعين. توجه إلى الله عز وجل. اللهم اغفر للمؤمنين